لا تنسى بتنزل على السوق شو بتجيب لي؟ جوز ولوز وفستق حلبي، ولا تنسى الفواكه من كل نوع ولون بتجيب لي رطل، والخضرة، الخضرة أهم شيء الخضرة، قرنبيط وخس وبقدونس وكزبرة وفجل وبقلة، ولا تنسى الحلو، أهم شيء الحلو تقبرني، حاكم كثير جاي على بالي، الحليب والقطايف العصافيري وكول وشكور ومدلوقة وكنافة نابلسية وبقلاوة، ولا تنسى الديكين. طولي بالك فوزية، طولي بالك، شلون بدي أحمل أنا دول؟ بدهم بغل ليحملهم. اخذ بدر معك. يا أبي يا أبي خدني معك. يا عمري لله امشي، بركي بيمشي حالي، الله يرحمك يا امي شو بليتيني البلوه بالجوازه. شو قلت؟ لا بمشي، عم بقول لحالي ليكون نسيتي شيء. لك اي والله منيح اللي ذكرتني، جيب لي عوامه وطحين وعجين وعجوه مشان نعمل بكره قراصه بعجوه. عساسية بدها تساويهم مو على نافوخي. ولا تنسى السمكات، جيب لك كم فرخ هيك يعني بنقليهم بهالزيت وبنحط عليهم هالثوم والحمض. فوزية لو ضل باب الحارة مسكر مو كان احسن لي؟ امشي لك امشي، امشي لهلا. يا على قامتي نسيت شغله، ابو بدر ابو بدر.